اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك አሁን እንደቀራነው አይነት ሁለተኛው አይነትስ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك وبارك سايهم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صوستين يودقنا تنش وطايلو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد إهم بخارينا مسلم لا يالنا أردت أن يودقموا أتقرب على ملكه اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد سويو يفلقون مرطو متكم يشلال تشهد بزوينة لنا ثم قالوا كذام الشيخ يستعيذ بالله بالله يتبقال طبقان يفلقال في التشهد الآخر بتشهد يمجرشوا كفلاي كارات نجر من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال بمالت كأرات يتبقال ثم كزاس يتخير مرجع الستوال يتم مرتال من الدعاء ما شاء كدعاء يفلقون ما درجي جلال ولا سيما بتلي المأثور من ذلك ከመልእክተኛው የተገኙ ዱዓዎች ማእثور የሆኑትን ማለቱ ይወደዳል ካልሆነ ለራሱ የፈለገውን ዱዓ ከዚህ በኋላ ማድረግ ይችላል ለምሳሌ ወሚንሁ ከመልእክተኛው ምን ዱዓ ተገኝቷል اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم إيه يمجرشوا تشهد لاين أما في التشهد الأولي يمجمر تشهد لاين اسكمن النوميلو فيقوم بعد الشهادتين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اندال ودا سوستنيا ينسال يقومال إلى الثالثة في الظهر والعصر والمغرب والعشاء بارات صلاتك وإن صلى على النبي صلى الله عليه وسلم صلوات بيورد سيمجمروا تشهد لا يهون اللهم صل على محمد بلس أفضل بلاج أي كلام اندوم بلاج لعموم الأحاديث في ذلك حديث تقلاوي بهنا ملكون يمتعوا بمجرشوا لا يبتشا بلو تبلو التقدبم ثم يقوم إلى الثالثة كزام ودا سوستنياو يقوم اللالو